عاملين يا حبايب قلبي، يا رب تكونوا بخير. نزلت النهارده والكاميرا بعيده جدا اهو، عشان ايه؟ الضحيه ما يشوفهاش، اي حد يعدي ايه ما تحضروش، ما تحضروش يا قطط ولا كلاب. مالك لو سمحت؟ ايوه. حضرتك من هنا؟ ايوه. معلش، ده انا بقالي نص ساعه بكلم نفسي، انتوا مش شايفين انا بكلم نفسي؟ لا والله ما خدتش بالي. بص يا ست الكل، تعالى كده. انا مستعجله بس عايزه اروح اجيب الولاد من الدرس. ده انا اسالك على حاجه بس وامشي عادي، انا والله انا مش تمام. شحات ولا اي حاجه، والله ده انا لا بسالك لا على لا حاجه. بس انا بس مستعجله والله. والله هتمشي، معلش ماشي. حقك عليا. من شويه انا بقالي بتاع حوالي نص ساعه هنا. ايوه. شايف البلاعه دي؟ البلاعه دي ايوه. لقيت اتنين اه. طالعين منها، ايه ده معقول؟ معرفش ازاي. انت بتهزر ولا ايه؟ انت اتنين بتستهبل ولا ايه؟ اتنين بتستعبط؟ مش بستعبط ولا، بس انا لا شايفهم بعينيا اتنين راحوا طالعين منها كده اهو. لا لا ازاي يعني؟ انت قول كلام معقول يعني. انا هضحك عليكي؟ لا مش مصدقه الصراحه. عارف اتنين قد ايه؟ طيب ايه؟ قد كده اهو، وطلعوا يجروا ورايا الشارع كله، اتقطع ازاي انت نفسي. بتهزر؟ ازاي؟ مش بهزر يا ست الكل. طب انا مستعجله. طب ماشي، انا بحكي لك اللي حصل معايا. طب طيب ماشي. اسمع اللي حصل معايا، يمكن تساعديني، يمكن شفت الموقف ده حصل معاك قبل كده. لا فلما طلعوا، انت بتقول كلام مش منطقي يعني. انت عمرك ما شفت ناس طالعه من تحت الارض؟ عمرك؟ عارفه بيقولوا لي ايه؟ بيقولوا لي ايه؟ ايه؟ تعالى معانا تحت. انت عبيط ولا ايه؟ ولا بتهزر ولا ايه؟ مش عارفه. ولا انا عبيط مش فاضيه، انا عايزه امشي. ولا عندي بهزر. ولادي، عايزه اجيب ولادي. اهي الحفره اهي، اهي في طوبه اهي اهي اختفت. بتهزر ولا ايه؟ مش بهزر. انت تعرفي اصلا لو نزلت هنا، طب جربي نط هنا كده. لا عملت ايه؟ نط، يمكن تروحي. لا انت بتهزر باين عليك ولا ايه؟ تعالى كده، تعالى كده، ممكن حاجه يجي. انا شفته حتى كان طالع من هنا برضه. قربي هنا، بعد اذنك، بعد اذنك قربي هنا. في ايه طيب؟ قربي بس والله، ولا كلمتك. ماشي. انت لو وقفتيش هنا تاني، انا شفتهم لما جريوا هنا نطوا هنا. قول كلام معقول. انا مش فاهمه. تقول لي قولي كلام معقول، فكرني بهزر معاها. طب انا اضحك عليكي طيب؟ مش عارفه انت يعني، انا مش فاهمه انت عايز ايه طيب؟ ساعديني طيب، انا دلوقتي يعني عايز اروح، وخايف لو يطلعوا تاني ويجوا لي. طب انا مطلوب مني ايه؟ انا عايزه اروح اجيب ولادي. قولي لي اروح ازاي؟ السنه الشعبيه التالتة. ازاي؟ انا اروح ازاي؟ مش عارفه بصراحه. اعمل ايه طيب؟ طب بقول لك ايه، انا هروح، ولو جم ماليش دعوه بيكي، حذرتك وانت براحتك. ايه ده؟ بقول لك خد تعال، ثانيه واحده، تعالى والله. بص تصوير، والله تصوير، دي واحده. معلش حقك عليا والله، انا اسف. تعالى بص الكاميرا هناك ايه. انت بتقول كلام غريب. كاميرا والله، تعالى بص تصوير والله، مش مش حقيقه. انا والله اتخضيت تصوير. والله. جدع والله. بص الكاميرا هناك اهي، شايفها؟ اهم حاجه تزعلنا. لا لا والله. موافق نذيع؟ طبعا. موافق نذيع؟ تمام. يلا كل سنه وانت طيبه. طيب. سلام.